تخيل إنك بتمثل في دور وفجأة تلاقي جسمك بيمرض بجد، قولونك بينتفخ، دقات قلبك بتزيد، وبتحس بوجع في بطنك ملوش تفسير طبي غير إن روحك بدأت تتحول لروح الشخصية اللي بتمثلها. أهو ده اللي حصل مع الإمبراطور أحمد زكي في فيلم زوجة رجل مهم، الفيلم اللي خلى روبرت دينيرو بنفسه يسأل مين الممثل العظيم ده، الفيلم اللي الرقابة شافت فيه قنبلة موقوتة بتهدد أمن الدولة والداخلية قالت لازم يتعدل. النهاردة احنا مش بس هنحكي فيلم، احنا هنشرح حالة نفسية واجتماعية وسياسية اسمها هوس السلطة. هنعرف ازاي هشام اتحول من ضابط مباحث لإله صغير بيدوس على الكل، وازاي منى كانت هي الضحية اللي بتمثل أحلام جيل كامل اتكسرت. استعد يا صديقي لأننا داخلين على رحلة في أعمق وأخطر أفلام السينما المصرية، رحلة في عقل رجل مهم. السيناريو هنا ما بدأش بهشام وهو ضابط كبير، لا، رؤوف توفيق اختار ان هو يبدأ بمنى. ليه؟ علشان يحطنا في مكان الضحية في الأول، يخلينا نشوف هشام بعينها، هو الفارس القوي اللي بيخلص لها الأوراق وبيهز الأرض بكلمة. ده اسمه في السيناريو التمهيد للخديعة. رؤوف توفيق كتب هشام كشخصية عندها نقص داخلي وبيعوضه بالسلطة. هشام مش سادي بالفطرة، هو شخص وظيفي، السيناريو رسمه كبني آدم مالوش حياة خاصة. لاحظ في الورق كده مفيش مشهد لهشام مع أصحابه، مالوش هوايات، مالوش حتى أهل بيزورهم، رغم إن هو ذكر إن هو ليه إخوات في جرجة. السيناريو قاصد إن هو يعزله إنسانيا علشان يوريك إن الوظيفة أكلت البني آدم. لما هشام بيقول أنا كنت بستنى يوم الأجازة عشان ألبس بدلة الكلية وأمشي في الشارع، ده حوار عبقري بيختصر لك أزمة الشخصية في سطر واحد، وهو إن هو لا شيء بدون البدلة. السيناريو هنا شغال على خطين متوازيين، الجواز والسياسة. رؤوف توفيق استخدم علاقة هشام ومنى كماكيت مصغر لعلاقة السلطة بالشعب في السبعينات، وقدم لنا ده في كذا مرحلة. مرحلة الانبهار، البداية الوردية ووعود الرخاء زي وعود الانفتاح الاقتصادي وقتها. تاني مرحلة هي مرحلة السيطرة، لما هشام بدأ يتدخل في لبسها وأكلها وأصحابها زي ما السلطة اتدخلت ساعتها في أدق تفاصيل حياة الناس. تالت مرحلة هي مرحلة الصدام، ثورة الخبز سنة 1977. هنا بقى السيناريو وصل للذروة، الكلايمكس. رؤوف توفيق خلى هشام يشوف الناس اللي بتطالب بالعيش حرامية. الحوار هنا مش مجرد كلام ظابط، لا، دي أيديولوجية سلطة شايفة إنها الوحيدة اللي بتفهم ومصلحة البلد معاها هي وبس. مشهد الإجهاض في السيناريو ملوش علاقة بإن منى فقدت طفل، لا، ده رمز لموت الأمل في ولادة جيل جديد سوي. هشام كان عايز ابنه يطلع ظابط كامتداد لسلطته، فلما الطفل مات السيناريو بيقول لنا ان السلطه عقيمه وما بتخلفش غير وجع. نروح للحوار. الحوار في زوجة رجل مهم هو بطل لوحده. رؤوف توفيق كتب جمل حواريه بتتحول لرصاصات. حوار القوه، لما هشام مثلا بيقول لمنى انا اجيب المحافظ لحد عندك لو عايزه، هنا الحوار ده بيبين الزهو المرضي بالنفوذ والسلطة. حوار الكسرة، بعد المعاش لما جار هشام بيعرض عليه شغل، هشام بيرد أنا ما اسمحلكش تكلمني بالأسلوب ده. الحوار هنا بيكشف لك حالة الإنكار، هو لسه عايش في دور الضابط اللي بيؤمر، مش قادر يستوعب إن هو خلاص بقى مواطن عادي. أحمد زكي عبقريته كانت في تلوين الحوار، صوته هو ضابط كان جهوري وآمر، وصوته بقى بعد المعاش بقى مبحوح ومخنوق، كأن الكلام بيطلع بصعوبة من وسط ركام كرامته اللي اتهدت. النص التاني بقى من السيناريو وهو تشريح لجنة السلطة. رؤوف توفيق برع في تصوير البارانويا اللي أصابت هشام، بقى بيشك في مراته، بيشك في جيرانه، بيشوف كل الناس خونة. مشهد الصحفي مجدي عز العرب في الآخر هو مشهد المواجهة مع الحقيقة، لما الصحفي قال له الحمد لله إنك طلعت على المعاش، أنت ما كنتش بتسمع غير صوتك. هنا السيناريو بيحط هشام قدام مرايته الحقيقية، والرد الوحيد اللي هشام عرف يقوله ساعتها انت اكيد عميل اجنبي. ده هروب كلاسيكي كتبوا السيناريو ببراعة للشخصية اللي مستحيل تعترف بفشلها. تعال بقى نتكلم في رصاصة البطن في السيناريو. انتحار هشام برصاصة في بطنه مش في دماغه، هي نهاية شعرية وقاسية في نفس الوقت. هشام اللي كان بيتحكم في مصائر الناس برصاصه في الاخر فشل حتى في انه يموت نفسه بسرعة. الكاتب هنا كان عايز يخليه يتعذب وهو بيموت، عايز يوريه دمه وهو بيسيل قدام عينيه كأنه بيشرب من نفس الكاس اللي سقى منه الناس. والنهاية على وش منى وهي بتسمع أهواك، دي قفلة سيناريو عبقرية. الدايرة اكتملت، الأغنية اللي بدأت بيها أحلامها هي اللي انتهت بيها كوابيسها. وفي النهاية
السيناريو هو العمود الفقري لأي عمل، وفي زوجة رجل مهم السيناريو قدم لنا دروس مستفادة في إنك إزاي تكتب شخصية معقدة. السيناريو ما سابش هشام مجرد شرير، لا، ده ورانا إنه ضحية لتربية مشوهة وفهم غلط للسلطة. تفتكروا بقى لو السيناريو كان خلى هشام يفضل في الخدمة وما يطلعش معاش، هل كان ممكن يحس بغلطه ولا كان هيكمل في طريقه لحد ما يهد البلد كلها؟ ومين في رأيكم أبدع أكتر، السيناريو ولا أحمد زكي؟ مستني نقاشكم في الكومنتات، واعملوا شير للحلقة علشان الكل يفهم العبقرية اللي ورا الفيلم ده. لو الحلقة عجبتكم ما تنسوش تدوسوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أنا أحمد عقل، ودي كانت حكايتنا النهاردة، وزي ما دايما بنقول الحكاوي كتير لكن سقراط بس هو اللي عنده الحكاية الصح.